بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. قول الله تبارك وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، توجيه من الرب تبارك وتعالى لعباده المؤمنين أن يسبحوه في هذه الأوقات. وقد شرع الله تبارك وتعالى لأمة الإسلام في هذه الأوقات 5 صلوات يقومون فيها بتسبيح الله تبارك وتعالى وحمده. هذه الأوقات: فسبحان الله حين تمسون، هذه عند المساء اللي هو صلاة العصر، وحين تصبحون صلاة الصبح. وله الحمد في السماوات والأرض، احمد الله لأن الله هو المحمود في السماوات والأرض سبحانه وتعالى. وعشيا صلاة المغرب، العشاء الأولى وصلاة العشاء. وحين تظهرون وقت الظهر. هذا أمر من الله تبارك وتعالى بأن يقوم العباد المؤمنين بتسبيح ربهم سبحانه وتعالى وحمده الذي له الحمد في السماوات والأرض في هذه المواقيت. وقد كتب الله تبارك وتعالى علينا 5 صلوات يعني في اليوم والليلة نقوم فيها في هذه الأوقات بحق تسبيحه وحمده جل وعلا. وهذا طبعا فيه هذا بعد هذا رد على هؤلاء الذين قالوا: الذين يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. وهؤلاء عميان لم يعرفوا طريق ربهم سبحانه وتعالى، وأنه يوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون، فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون، وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فهم في العذاب محضرون. فإن نهاية الخلق إلى هذا الأمر، ولا بد. مؤمنون في الجنة يحبرون يسرون بكل أنواع المسرات، وكفار ملعونون هم في العذاب محضرون. أهل الإيمان يجب أن يسيروا بها في طريق الإيمان. قال: فسبحوا الله، كونوا من هؤلاء، لتكونوا من هؤلاء الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. إذن فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج. ثم ذكر الله، بدأ يذكر الله تبارك وتعالى من آياته جل وعلا، فقال: يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يخرج الحي من الميت، الحياة يخرجها الله تبارك وتعالى من الموات، وهذه صورة واضحة جدا. فإننا لم نكن شيئا، كنا موات قبل أن نخلق، ثم خلقنا الله تبارك وتعالى. كنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. كنا أموات، كنا لا شيء. لعل أصولنا من هذه النباتات وهذه المطعومات الذي طعمها الآباء والأجداد، فخلق الله تبارك وتعالى من هذه المطعومات، خلق الله تبارك وتعالى بذرة الإنسان، نواته، حيوانه المنوي الذي من الرجل،
بويضة الأنثى خلقت من هذه الأمور الميتة في أصلها، خلق الله تبارك وتعالى منها الحياة. كذلك الحياة النباتية أصلها لعلها مواد ميتة مثل البذرة، البذور، هذه بذور النباتات أمور ميتة، ثم خلق الله تبارك وتعالى من الحياة. الأرض ميتة كانت جافة جلدة، ثم أنزل الله تبارك وتعالى عليها المطر فأحياها الله تبارك وتعالى وشرع منها هذا حياة الأرض، وحياة كذلك بعد ذلك بالنبات. يخرج الحي من الميت، فهذا كل هذه الأحياء التي أمامنا كانت أصولها موات أحياها الله تبارك وتعالى. ويخرج الميت من الحي، ويخرج الميت من الحي. الميت الإنسان يكون في حياة، ثم إذا به تسحب روحه فإذا به جثة هامدة ميت. الشجرة تكون خضراء يانعة حية نامية، ثم تسلب حياتها فتموت. عشب الأرض المزهر الجميل، هذه النباتات ببهجتها وزهورها وحياتها، ثم تسلب حياتها فتذبل وتنتهي وتضمحل. يخرج الحي من الميت، ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها. يحيي الأرض بعد موت الأرض، تكون ميتة لا حياة فيها، جافة جلدة خاشعة، ثم إذا أنزل الله تبارك وتعالى لها الماء اهتزت وربت، حياة الأرض. قال جل وعلا: وكذلك تخرجون. هذه صورة الحياة بعد الموت، تخرجون، نخرجكم من قبوركم على هذا النحو، تكونون موتى في القبور فيخرجكم الله تبارك وتعالى، كما أنتم تشاهدون الحياة والموت أمامكم في كل وقت وفي كل حين على ظهر هذه الأرض. وكذلك تخرجون، يعني وكذلك كهذا الإخراج من الموت إلى الحياة يخرجكم الله تبارك وتعالى يوم القيامة. ثم قال جل وعلا: ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. هذه صورة يعلمها الجميع ويعلمون. انظر كيف خلق الله تبارك وتعالى من هذا الموات هذه الحياة. ومن آياته علاماته الدالة على عظمته وقدرته سبحانه وتعالى، وأنه الذي لا يعجزه شيء. أن خلقكم من تراب، خلقكم، الخطاب هنا لبني البشر وأبوهم، خلقه الله تبارك وتعالى من تراب هذه الأرض، كما أخبرهم الله تبارك وتعالى بهذا. وكما قامت الأدلة كذلك، غير الأدلة السمعية بل الأدلة المادية، على أن أصل الإنسان من تراب، لأنه في النهاية يعود إلى عناصره الأولى، عندما يتحلل الجسم يعود إلى هذا التراب. خلق من تراب أبانا عليه السلام آدم، خلقه الله تبارك وتعالى من تراب هذه الأرض، تراب خلط بماء عجن أصبح طين، ثم أصبح حمأ مسنون، ثم سواه الله تبارك وتعالى من صلصال كالفخار، نفخ فيه سبحانه وتعالى من روحه فكان بشرا سويا. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ثم إذا بعد ذلك إذا أنتم بشر، بشر هو هذا البشر، سموا بشر. يقال إن الإنسان سموا بشر لظهور بشرته، بخلاف يعني الحيوانات والطيور، فإن بشرة الطير يغطيها الريش، وبشرة الحيوان يغطيها الشعر، وأما الإنسان فإن الله تبارك وتعالى أظهر بشرته. بشر تنتشرون في أصقاع هذه الأرض، في سهولها وجبالها، وتركبون بحارها، تنتشرون. قدرة عجيبة جدا، قدرة عظيمة للرب تبارك وتعالى. من طين هذه الأرض يخرج الله تبارك وتعالى هذه الحياة. انظر هذه الآلاف المؤلفة من البشر الذين ينتشرون في هذه الأرض، أصلهم من طين هذه الأرض، من تراب هذه الأرض. والله قال من تراب، لأن يعني التراب كمان يعني أقل من الطين درجة في أنه لا حياة فيه. الماء حياة، الماء لما يوضع على التراب يصير فيه نوع حياة من التراب. فمن تراب هذه الأرض خلق الله تبارك وتعالى في نهاية المطاف هذه البشرية التي يعقب بعضها جيلا بعد جيل، هذا أصل خلقتها. فانظر قدرة الرب سبحانه وتعالى أن خلقنا من هذا الموات ثم جعلنا بهذه الحياة. ومن آياته الدالة على قدرته سبحانه وتعالى، وأن إعادة الخلق لا يعجزه.
إعادة الخلق لا يعجزه لأنه بدأ الخلق من التراب، فممكن أن يعيده كذلك من التراب عندما يتحول الناس إلى التراب في قبورهم فيعيدهم الله تبارك وتعالى. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. إذا الفجائية ما مضى وقت ديت إلا أصبحوا بشر ينتشرون في هذه الأرض. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. من آياته كذلك دلائل قدرته وعظمته ورحمته سبحانه وتعالى أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا، خلق تقدير وخلق إيجاد من العدم. من أنفسكم جعلها من أنفسكم، وذلك أن أصل المرأة من الرجل خلقها الله تبارك وتعالى، فأول امرأة خلقها الله تبارك وتعالى زوج لتكون لزوجها صاحبة ومؤنسة، حواء عليه السلام أمنا أم البشرية جميعا، خلقها الله تبارك وتعالى من آدم من ضلع من أضلاعه. ألقى الله تبارك وتعالى النوم على آدم، ثم أخذ الله تبارك وتعالى استل ضلعا من أضلاعه فخلق له هذه الزوجة، فقام من النوم فوجدها عن يمينه. رب الإله الخالق سبحانه وتعالى من ضلع من هذه الأضلاع، من لحم هذه خلقت منه، ولذلك هي بضعة منه، المرأة بضعة منه، لذلك تنس بها وأصبحت منه، أصبحت جزء منه فآنسته. والله تبارك وتعالى قال لتسكنوا إليها. ما جعل الله الأنثى وقضية التكاثر بين الناس ليكون من جنس آخر، مخلوق آخر مثلا يصبح يستوحشه الإنسان، يصبح إنسان ومخلوق، خلق الله تبارك وتعالى له مخلوق ممكن يتزوج معه وممكن يجي نسل بعد ذلك. لا، الله تبارك وتعالى الرحمن الرحيم سبحانه وتعالى خلق الإنسان زوجة منه ليأنس إليها، قال لتسكنوا إليها. السكون أنها من جنسه، يقدر نفس الخلق ونفس هذه عقل العينين ديت، فيأنس بها أنها جزء منه، فيكون هناك السكن هنا تسكن إليها، هي مكان الراحة والطمأنينة وأمنه وسعادته، وما فيه من ما جعل الله تبارك وتعالى من الشوق والمحبة والمودة من الرجل إلى المرأة ومن المرأة إلى الرجل. قال جل وعلا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. جعل بينكم بين الأزواج مودة المحبة ديت، رحمة كذلك يرحمها، فالرجل يرحم المرأة والمرأة ترحم الرجل، يتراحمون. هذا المودة والرحمة من أرقى أنواع الشعور وأعمال القلوب، شعور عظيم متنامي. انظر، هذا أصله خلق من التراب، الإنسان مخلوق من تراب، ولكن الله سبحانه وتعالى شوف رقاه هذه الترقية، جعله إنسان على هذا النحو في هذه الحياة، ثم نشأت في هذه الحياة قام بالإنسان مشاعر عظيمة جدا، مشاعر عظيمة ليست حسية، وإنما هي مشاعر تقوم، أمر موجود، المودة والرحمة بين الزوج والزوجة، بين الرجل والمرأة، أمر عظيم جدا. هذا من خلق الله تبارك وتعالى، أن يخلق الله تبارك وتعالى هذا الإنسان ويجعل فيه هذه المشاعر الرقيقة العظيمة السامية. وجعل بينكم مودة ورحمة، قال جل وعلا إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. فيها آيات عظيمة، دلالات أولا على قدرة الرب تبارك وتعالى، لأن أن يخلق الله تبارك وتعالى هذه المشاعر في هذا الإنسان الذي أصله من التراب، ثم من لحم ودم وعظام وعروق وأعصاب، يخلق فيه هذه المشاعر، تقوم فيه هذه المشاعر، هذا نوع الخلق عجيب، أمر عظيم جدا أن يخلق الله تبارك وتعالى هذا. لننظر مثلا ما يخلقه الإنسان ممكن يخلق شيء مثلا قنينة، سيارة، بيت، أي شيء يخلقه الإنسان. والإنسان الآن أصبح يخلق ما يسمى بالريموت، الإنسان شيء على شكل الإنسان يتحرك
يحمل هذا ويعمل هذا ويطبع ويقوم بالأعمال العضلية الكثيرة، وقد يقوم بالأعمال الفكرية. آلة تقوم بالأعمال الفكرية، الحساب وكذا، كالكمبيوتر مثلا، لكن يستحيل أن يضع الإنسان فيه مشاعر يعني حب، بغض، رحمة. هذا أمر عظيم جدا. فانظر كيف أن الله تبارك وتعالى خلق هذا الإنسان من التراب ورقاه في الخلق على هذا النحو، فخلقه بعد ذلك من هذا الكيان من لحم وعظم وعصب، ثم أوجد الله تبارك وتعالى فيه هذه المشاعر، مشاعر المودة والرحمة، أن تكون من هذا الإنسان، وهذا الإنسان أصله من الطين. انظر قدرة الرب تبارك وتعالى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون، لكنها تحتاج إلى عمل فكر. يعني إن القوم الذين يتفكرون، أما الذين لا يتفكرون اللي يشوف الأمر على هذا النحو ولا يدري كيف كان هذا الأمر، هذا الإنسان كيف خلق كذا، لا، هذا حال الإنسان الكافر الأعمى الذي ينظر إلى الأمر دون تفكر ودون عظة ويأخذها. نعم، قد يمارس الحب ويمارس المودة ويمارس ما يمارس من المشاعر ويمارس ما يمارس من الخلق، لكنه أعمى عن أن يتذكر ويتفكر كيف أن الله تبارك وتعالى خالق هذا الإنسان، خلقه بهذه الصورة وركب فيه هذه الأمور وأقام فيه يعني هذه يعني الصفات وهذه الأخلاق وهذه الميول وهذه الاتجاهات وهذه المشاعر. لا فكرة عنده في هذا. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ثم من هذه الآيات يعني أن نؤمن بأن هذه آية على رحمة الرب تبارك وتعالى، وعلى عظيم عنايته بهذا الإنسان، وعلى أنه رحمه على هذا النحو وخلق له هذا الخلق، يعني وخلقه في هذه الصورة وفي هذا الكيان. آية أخرى أو من آيات الله تبارك وتعالى أخرى قال: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته دلائل قدرته وعظمته سبحانه وتعالى وحكمته وعلمه الشامل بمخلوقاته خلق السماوات والأرض. الله، هذه السماوات التي لا نعرف لها لليوم بعدا، إيش هي نهاية لها؟ لا نعرف لها لليوم يعني اتساعا، أمر من السعة والعظمة والشدة والإحكام والنظام بما لا يعلمه على الحقيقة إلا خالقه سبحانه وتعالى. السماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. وهذه الأرض بما عليها، أرض هذه كرة، هذه كرتنا الصغيرة بالنسبة إلى بقية السماوات، ولكن الله تبارك وتعالى انظر كيف ذخرها بما ذخر فيه، خلقها بهذا الخلق كذلك المحكم بمحيطاتها وبحارها وجبالها وسهولها وما ذخر عليها سبحانه وتعالى من ألوان النباتات، حياة النباتية التي هي بملايين الملايين نعرف بعضها ولا نعرفها كلها، وبألوان ما بث الله تبارك وتعالى فيها من كل دابة نشرها، وبهذه الحياة وبهذه البهجة وبهذه النظام الذي لا تحيد عنه. هذا أمر لا تسعه المجلدات لبيان عظمة الله وآيات الله تبارك وتعالى في كل جزئية من جزئيات هذا الخلق. لها أمر يستحيل أن يحيط الإنسان به علم، لا يمكن أن يحيط علما به. فهذه آيات عظيمة. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. خلقنا نحن، هذه المملكة البشرية العظيمة، عالم البشر، وأن يخلقه الله تبارك وتعالى على هذا النخل، على هذا الخلق، خلق واحد لكنه متفاوت تفاوت عظيم في الألوان، بدءا بالأبيض الناصع إلى الأسود الغامق، ثم تمر بهذه ألوان كثيرة من السمرة والصفرة والدكنة، ألوان عظيمة. اختلاف الألوان، اختلاف الألسن، أن الله تبارك وتعالى خلق على هذا الإنسان لغات شتى،
آلاف اللغات التي يتكلم بها البشر. كل مجموعة من البشر اتخذت لهم لغة، بدءا من قد تجد 2 ليس يعني ما لهم لغة إلا لغة بس هم اللذان يفهمانها، كما هناك بعض يعني الذين يعيشون في بعض الجزر النائية في أندونيسيا وغيرها، وجد أنه يعني رجل وامرأة يتكلمون لغة لا يعلمها إلا هما فقط، بس هم الاثنين هم بيعرفوا هذه اللغة. وفي لغة تعرفها قبيلة واحدة من الناس هي التي تتعارف في هذه اللغة، وفي لغة يعرفها شعب مجموعة من القبائل، وفي لغة لأمة من الأمم، وهكذا. الهند فيها أكثر من 350 لغة، ولغات مكتوبة تكتب ولغات لا تكتب. فهذه اختلاف الألسن آية من آيات الله تبارك وتعالى، آية من آيات الله. أولا قدرته على الخلق وقدرته على التعداد، هذا التعدد على هذا النحو، أن يلون الناس هذا التلوين وهذا الاختلاف ليتم التعارف، لأنه لولا هذا الاختلاف لما تعارف. لو خلق الله تبارك وتعالى كل البشر بصورة واحدة بلون واحد بلسان واحد، يصبح الأمر صعوبة، يصبح في صعوبة في التعرف، أن نتعرف على بعضنا بعض. كما نشاهد مثلا في التوائم، فإنه عندما يكون التوأم متشابهان في الجسم في كل شيء وفي الصوت، يصبح التعرف عليهما أمر صعب. فكيف إذا كان هذول التوائم مثلا يعني 7 مثلا بشكل واحد بلون واحد بلسان واحد يصبح. فإذا كان الناس كلهم توأم واحد لا اختلاف بينهم، عند ذلك لا تنهار الحضارة ولا يقوم للناس قائمة. فمن آيات الله تبارك وتعالى أن خالف بين البشر هكذا، دليل على قدرته سبحانه وتعالى في العلم والتوسع، لأنه كونه يخلق كل إنسان خلق مستقل، كل إنسان نسيج وحده، ما في نسيج يوافق النسيج، نسيج وحده، خلطاته كلها بدءا بخلطة العرق الذي يعرقه، إلى بصمات الأصبع، إلى تكوين دمه، تكوين أعصابه، تكوين جلده، تكوين شعره، إلى بصمته الوراثية، البصمة الوراثية التي له في داخل كل جينة من جيناته. لكل إنسان شفرة خاصة، رقم خاص معلوم، لا يمكن أن يعني يتحد ويتساوى مع إنسان آخر قط. فالإنسان من ذرته، الذرة اللي هي البصمة الوراثية التي جزء صغير جدا من الخلية، يعني الخلية الواحدة في الجسم، والإنسان فيه أكثر من 6 مليارات خلية داخل هذه الخلية، الخلية هذه عبارة عن يعني كرة أرضية كاملة، كون كامل بالمحتويات الداخلة فيه. من هذه المحتويات شفرة الإنسان الوراثية اللي هي موجودة يعني باسم هذا الإنسان بطابعه في كل خلية من خلاياه. فهذا الرب سبحانه وتعالى الذي خلق الإنسان على هذا النحو، ولم يجعل إنسان مماثل للآخر مماثلة تامة في كل شيء، بل كل إنسان متغاير مع الإنسان الآخر في كل ذرة من ذراته. لا يمكن أن تجد بصمة وراثية تشابه بصمة وراثية أخرى لأي إنسان في هذه الكرة، في هذه البشرية من بدايتها إلى نهايتها. دليل عظمة الخالق سبحانه وتعالى. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، اختلاف الألسنة والألوان، ويشمل هذا كل اختلاف كل إنسان عن كل إنسان في كل شيء من ذرات حياته. إن في ذلك لآيات للعالمين، إن في ذلك في هذا الخلق بهذا التنوع آيات دلالات واضحة. ثم قال الله تبارك وتعالى للعالمين، العالمين أهل العلم. فهذا أمر لا يبلغه إلا العلم، يعني بالعلم يبلغ الإنسان أن يبلغ إلى آيات الله، يبلغ معرفة آيات الله تبارك وتعالى في يعني تنوع الخلق على هذا النحو. ثم قال جل وعلا ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
ومن آياته آيات الرب تبارك وتعالى دلالات عظمته وقدرته ورحمته سبحانه وتعالى منامكم بالليل والنهار، نوم الإنسان بالليل والنهار. النوم حاجة فطرية غريزية لا غنى عنها لهذا الإنسان، لأن بها يستريح هذا الجسم، يتجدد، سواء تستريح كل قوى الإنسان العقلية، قوى الإنسان البدنية، كلها تستريح فيه، وكل الأجهزة العاملة فيه تجد في وقت النوم راحة. القلب تخف دقاته فيرتاح من ضخ الدم الدائم الذي يحتاجه الجسم في وقت النشاط والحركة، ففي وقت خمود الجسم يرتاح القلب، يرتاح التنفس، كمان يقل التنفس، ترتاح بقية اليد. المعدة تشتغل ولكن عملها يكون عمل أقل من عملها وقت الصحة والنشاط. كل خلايا الجسم تبدأ بالراحة والسكون في هذا، وهذا وقت هذا الراحة هذه ترتاح، هذا اللي بعد ذلك تتجدد عملها ونشاطها بعد ذلك. كل القوة، حتى القوة العقلية، الإنسان الذي يشتغل ويجد بعقله ويكدح يحتاج إلى وقت يرتاح فيه إعمال الفكر وإعمال العقل ليقوم بعد ذلك فيتجدد عمله ونشاطه. فمنامكم بالليل والنهار، كذلك النوم في النهار، فإن فترة نوم في النهار ولو كانت قليلة إلا أنها تعمل على تجديد قوة ونشاط الإنسان. فهذا من رحمة الله تبارك وتعالى، أن خلق الإنسان، خلق له هذه خلقه بهذه اليد فترات للقيام والنشاط وفترات للراحة والسكون. ومن آياته منامكم بالليل والنهار. وبدأ الله تبارك وتعالى بالليل لأن نوم الليل هو الذي الإنسان في حاجة إليه أكثر من النوم النهار، ونوم النهار كذلك نوم مفيد في أوقاته، خاصة كما جاء في نوم القيلولة، فإنها تجدد نشاط الإنسان ليبدأ في مساء اليوم نشاطا آخر بعد نشاطه في أول اليوم. وابتغاؤكم من فضله، ابتغاؤكم طلبكم من فضله بالتجارة، بالزراعة، بالسعي في نواحي الكسب التي شرع الله تبارك وتعالى لكسب المعاش. فإن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان في هذه الدنيا وجعل طريق الرزق بالسعي والكد، هكذا غير الجنة، لأن الله تبارك وتعالى خلق آدم في الجنة، ولما أهبطه الله تبارك وتعالى إلى هذه الأرض أهبطه وأخبره سبحانه وتعالى أن طعامه بعرق الجبين. الجنة لم يكن فيها عمل ولا شغل. قال الله تبارك وتعالى لآدم في الجنة: إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى، وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. وقال له إنه إذا أخرجت من الجنة ستشقى. قال: يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. تشقى بالتعب، تأكل طعامك، جاء في التوراة: تأكل طعامك بعرق الجبين. لا بد أن يعرق جبينك لتنال طعامك، فعشان ينال طعامه لا بد يزرع، لا بد يصيد، لا بد يرعى الماشية والغنم، لا بد ينسج ما يلبسه، يغزل هذا، فلا بد في طعامه وشرابه ولباسه ومركبه لا بد من السعي. فالسعي في هذه الدنيا، كون الله تبارك وتعالى أهل الإنسان، جعل الإنسان أهل لأن يسعى في هذه الدنيا وجعل أرزاقه على هذا النحو، آية من آيات الله تبارك وتعالى. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، ابتغاؤكم من فضله بالسعي في مناكب هذه الأرض. قال فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وابتغاؤكم من فضله، من فضل الله تبارك وتعالى بالأرزاق. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. إن في ذلك في تيسير الله تبارك وتعالى الإنسان أن ينام بالليل وينام النهار ليستريح، وأن يسعى من فضله بعد ذلك في وقت بعد قيامه من النوم بالنشاط والتجارة والعمل والزراعة والرعي. كل هذا إنما هو آية من آيات الله تبارك وتعالى. ومن آياته أن جعل لكم كما قال تبارك وتعالى الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. قال هنا: إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. هذا يحتاج الشخص أن يسمع كلام الله تبارك وتعالى ليعرف الآيات فيها، لأن هذا بالتذكير عندما يذكره الله تبارك وتعالى بهذا الأمر، وذلك أن هذه الأمور معتادة
والأمر المعتاد ينساه الإنسان ويظن أنه هكذا، يحتاج أن يذكر به. ولذلك ذكرنا الله تبارك وتعالى به أن هذا الأمر المعتاد بالنسبة إليك، النوم واليقظة والسعي هنا وهنا، إذا ما ذكرت بأن هذا من رحمة الله عليك ومن إفضاله عليك ومن نعمه عليك قد لا تتذكر. لكن فمن يسمع كلام الله تبارك وتعالى تذكر وعلم أن هذا من آياته، ومن لا يسمع كلام الله تبارك وتعالى لم يستفد بها. نقف هنا وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.